قال لي بنت اختي ولا بنت خويا confiance directrice في la maison. كيفاه؟ قال لك يا ودي تعطيني دراهم نعطي لها confiance. انا مالكش ما نكذبش عليها. شوف عطيت له عند البونكا، جاني بال fluence وانا كنت ب Yaris 2008، جاني عند البونكا كارينا، واش راك عمي موح؟ لاباس بخير عمي موح؟ هاك الامانه عمي موح. عافيك. قال لي شوف نقول لك 18 21. قلت لها شوف، قلت لهم 350 une somme الاولى تاع الطوموبيل، قلت لهم 350، بعد la somme deuxième 185 تاع stop، بعد زيد عطيت لها 190، وزيد عطيت لها 200 375، وزيد عطيت لها 100 الاخرى. كاين des gens واحد اخرين فرساو بزاف ملاير، واحد 3 ونص، واحد 4، عطات له وحده، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، تعطي له. بعد اسمعوا الزربو، راني نغلق باش نشد لكم la commande، الزربو عطوني باش نحكم لكم ال versement، باش ما شغل تلعب لك ب les centimes وعبد الحق la commande باش نعطيها لكم، زربولي زربولي جيبوا لي الدراهم. ما تما قطعت الحس، رحت عند شكيت، قالوا لي ما عندك حتى commande عندنا. قالت لها عيطت لها التليفون، قالت لها مدام راني في وهران، وين راكي؟ طفات لي التليفون عند la maison. قلت لها ميمو حاني عند la maison، طفى لي التليفون. بعد بيت نبعث لي message والو. بعد عيط لي قال لي لا لا، كانت مع directeur régional لابسه هكذا. المهم نبروميو الناس نعطوا لهم des véhicules qui n'existent pas، ما كاش les véhicules. قلت له مونيا، مونيا نخدم في وهران. Voilà, comme quoi je suis âgée, j'ai des enfants. Comme quoi il y a des enchères qui sont là وفي غرو. بروبوزينا لهم les véhicules هادو. J'ai proposé انا باسمي، عيطت enfin عيطت لمنير، عيطت ل quelques-uns سمالي، c'est des représentants تاعهم. قلت لهم voilà، فيرسيو دراهم عند منير وانا ندبر راسي نجيب لكم les véhicules تاع هادو تاع l'enchère تاع Sovac تاع Renault. و j'ai continué نهضر مع الناس، c'est bon انا فيرسينا لكم دراهم. قلت لهم انا قلت للناس بلي خلاص donc دراهم تفرساو و les véhicules محكومين، صبروا علينا. كنت غير مخرط عليهم tellement ما كاينش هاد الحكايه تاع les enchères، هما خلصوا عليهم un bas prix. عيط لي مسيو، بعثنا la première partie je pense 500 ولا je sais pas شحال، بعث نجيب جابها، بدا يجيب من عنده، قولي له chaque fois زيدي زيدي les fourgons، كان لحقنا واحد 70 fourgons ولا je m'rappelle c'est quoi، plus de 12 مليار بين ma cousine بوشي مجيد. باينه بلي c'est du baratinage، c'est du louche، باينه بلي شغل on est en train d'escroquer les gens. الناس كاع تحب دراهم، وانسان طماع، الانسان طبعه طماع باش تكون على بالك. انا ما نقولكش ما نحبش دراهم، الناس كامل تحب دراهم، و je reconnais بلي j'ai voulu faire de l'argent، j'ai voulu voyager، j'ai voulu نكسب، mais pas de cette façon. لو كان عرفت بلي نلحق لهاد la situation، jamais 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 نلحق لهادشي. C'était une erreur و نستعرف به، راني مستعرفه واش درت به، والله مستعرفه à 200% بلي c'était une erreur وغلط غلط غلط.